تحليل النظام الخطي باستخدام الزيت ترانسفورم. تايم ريسبونس للديسكريت تايم سيستم هو الحل المن للديفرنس ايكويشن، وبالتالي الزيت تعتبر عامل مهم تحليل ووصف هذا السيستم. هاي الحقيقة طبعا لأن اللينير تايم سيستم can be characterized by شنو الامبلس ريسبونس. الامبلس ريسبونس اللي هو شنو؟ اللي هو التايم ريسبونس اللي جاي من الامبلس سيجنال. مثل ما تشوفون هنا الامبلس ريسبونس ممكن انه نحصل عليه، هذا هو الامبلس ريسبونس، ممكن انه نحصل عليه منين؟ من الزت انفرس من الترانسفير فانكشن. زت انفرس الترانسفير فانكشن يعطينا الامبلس ريسبونس. واضح اخوان؟ اللي هو الاتش اوف الان، اللي هو الاتش اوف الان. بما ان الامبلس ريسبونس itself هو شنو؟ هو discrete time signal. Its z transform referred to as a system or transfer function. مثل ما شفنا الزت ترانسفورم للامبلس ريسبونس هي شنو؟ هي الترانسفير فانكشن للسيستم. provide another way to characterize discrete time in both time domain and frequency domain. وعليه ممكن انه تصير عندنا طريقتين لتحليل النظام بالتايم دومين والفريكونسي دومين مثل ما شفتوا هنا بهذه المخطط. هذا الامبلس ريسبونس ناخذ له زيت يعطينا شنو؟ يعطينا الترانسفير فانكشن ويسموها الزيت فانكشن. وهذا شنو هو؟ نفس الامبلس ريسبونس ناخذ له ديسكريت فورير ترانسفورم يعطينا الفريكونسي ريسبونس. او هذه الزيت ترانسفورم الترانسفير فانكشن بالزيت ترانسفورم نبدل مكان كل زيت اكسبوننشال جي اوميجا يعطينا الفريكونسي ريسبونس. واضح اخوان؟ التايم ريسبونس او discrete time system. Let's consider discrete time للcausal linear time system, linear time invariant system. الكوزال اخوان السيستم اللي يعتمد على السامبلز بالتايم الآني والتايم بالماضي، يعني ما يعتمد على الفيوتشر. هذا يصيح له كوزال سيستم. طبعا الكوزال سيستم كل سيستم بيدله هو كوزال، والسيستم الحقيقي هو عادة كوزال ما يسوي بريدكشن للفيوتشر عادة. with the impulse response. فإذا الامبلس ريسبونس نزلها بالرمز h of n والانبوت x of n. then the output هيكون y of n the convolution of h of n and x of n given by. فإذا الاوتبوت شيء تكون قيمته y يساوي h convolution اخوان، هذه علامة الكونفوليوشن وعلامة المالتيبليكيشن x of n times هذا الانبوت وهذا الامبلس ريسبونس للسيستم. ايش ينطينا؟ ينطينا اوت الكونفوليوشن between an input signal x of n with the system having impulse response h of n given as. معادلة الكونفوليوشن تنكتب بهالشكل هذا y of n يساوي x of n h of n ويساوي summation element لل x of k h of n ال n يصير بيها shifting. واضح اخوان؟ هو multiplication، هو convolution هو multiplication بس شنو؟ بس multiplication لمجموعة عناصر، وبالتالي هذه شلون نسويها؟ نسويها بهالشكل هذا، نثبت هذه السيجنال ونخلي السيجنال الثانية بيها shifting. فهذا هو الرسم إلها لما يكون عندنا مجموعة سامبلات، سامبل بالدلتا n وسامبل بالدلتا n minus 1 وهكذا تدخل للسيستم h of dot، يعني أي سيستم يساوي لنا summation x of k element times h of n minus k. هو هذا قانون الكونفوليوشن. fortunately عندنا الزت ترانسفورم فما نحتاج نسوي convolution so that from the convolution property الزت لما ناخذ الزت ترانسفورم للسيستم شو ينطينا الاوتبوت؟ راح ينطينا multiplication. واضح اخوان؟ بدل ما اسوي عملية الكونفوليوشن ادي زت ترانسفورم راح تبسط لي العملية، وبالتالي الاوتبوت شو يساوي؟ يساوي h of z
times x of z, where x of z, y of z and h of z are z transform للinput والاوتبوت والimpulse response اللي هو ال h of and respectively. واضح؟ هذه فائدة ال z transform هنا. h of z هذه مهمة refer to as a system or a transfer function. واضح؟ هسه نرجع للرسم ونشوف ايش كان اسمها بالرسم هنا او المخطط. هذه شو اسمها؟ هذه هي ال h of z system function. واضح؟ لبس ريسبونس اخذنا له انطانا شنو؟ z transform اللي سميناها h of z refer to system او transfer function. اي واحدة من الاثنين صح. بس عندنا difference equation والsystem function وimpulse response ذني مصطلحات كون تعرفها. For the system characterized by linear constant coefficient different equation, the Z transform provide a very convenient way or procedure to obtain the system function. فإذا ال Z transform تنطينا في الطريقة مبسطة لإيجاد ال transfer function أو system function وإيجاد ال frequency response أو ال time response. واضح؟ Consider discrete time causal linear time invariant system whose input-output relation is described by the following difference equation. عندنا نظام causal linear time invariant و discrete time. عندنا العلاقة بين الانبوت والاوتبوت هذا yn يساوي لنا something. عندنا yn minus 1 yn minus n a plus 1. هذه التيرمات يبدأ من هنا ينتهي لهنا وهذه اكو بعد ما كاتبينها بس مجرد نمثليها هيجي للتوضيح. بلس هذا التيرم باكس فإذا هذا الانبوت وهذا الاوتبوت. with zero initial conditions and unit impulse input x of n يساوي لنا دلتا of n. الانبوت مالتي شنو قيمته؟ قيمته دلتا of n. This yields هذا يؤدي إلى أنه الإمبلس ريسبونس ال y of n حيكون يساوي h of n مثل ما شفتوا هنا بالرسم. نرجع مرة للمخطط. شنو ال y of n لما يكون الانبوت x of n هذا شو ينطيني؟ ينطيني دلتا n مو صحيح؟ وبالتالي عفوا لما x of n يساوي دلتا of n شو ينطيني الاوتبوت؟ الاوتبوت حيكون امبلس ريسبونس h of n. واضح اخوان؟ فاذا هنا عندنا y of n يساوي لنا هذا العلاقة بين الانبوت والاوتبوت والinitial condition وبالتالي y of n يساوي h of n. لإيجاد to find system function اللي هي transfer function اللي هي g of z ويassume zero initial condition. طبعا هنا صح قلنا zero use linearity and time shifting property لأن خصائص موجودة بمن بالz transform. بالz transform انتم تعرفوها طبعا من الثالث. take the z transform وناخذ الz transform. ايش حنحصل؟ حنحصل ذني مثلا هذا minus 1 minus a1 yn minus 1. هذه ايش قلنا عليها؟ delay انتم تعرفوها. وهاي شو تصير y z capital وكل البارامتر a sub i لان ما يكتبها كلها يسوي لها summation a sub i z to the power minus i لان هنا ايش يصير؟ الديلي عندنا يتغير من 1 الى هذا التين. واضح؟ والفاكتور اللي قبل الاي هو هذا. نفس الشيء بالنسبه للاكس. فراح نحصل yz xz yz times this term يساوي xz times this term. من نبسطهن نكتبهن بهالشكل هذا ignore الترم كله نسميه هذا a of z ونسميه هذا b of z وبالتالي ال g of z حتكون اللي هي شنو ال g of z هنا نشرنا لها اخوان. الترانسفير فانكشن راح تساوي y of z عن output على input وبالتالي يساوي b over a with a يساوي هالقد و b يساوي هذا الترم. واضح؟ بس إذا عوضنا الزد شو يساوي؟ exponential to the power j omega.
into transfer function للtransfer function we can obtain a frequency response. again إذا رجعنا للمخطط وين احنا هسه هنا transfer function h of z لما نعوض z exponential j omega شو نحصل frequency response. واضح اخوان؟ فهنا نفس الكلام عندنا هذا المثال. فلما نعوض z exponential j omega into transfer function we can obtain the frequency response of the system. figure 4.6 هذا طبعا الفيجر show the overall relation among time domain relation into in the form of difference equation and the system اللي هو transfer function and impulse response and frequency. العلاقة بيناتهم هي شنو؟ العلاقة لما تكون بالتايم دومين هذه المعادلة مالتك اللي أخذناها بالمثال هذه كلها تايم دومين. ولما تكون عندك الزيرو انيشال كونديشن والاكس اوف ان الانبوت مالتك يساوي دلتا ان شو نضيك هنا طبعا نسميه جي اوف ان. هو شنو احنا نسميه اتش اوف ان بس هذه الكتاب نسميه جي اوف ان. واضح؟ هذا شنو هذا التايم دومين اللي هنا تايم دومين. تاخذ له زد ترانسفورم هنا من تاخذ له زد ترانسفورم تحصل هذا الشكل ايضا بالزد ترانسفورم. واضح؟ ايضا بالزد نات جي اوف ان من تاخذ له زد ترانسفورم هو هذا نفسه بس مقسم الانبوت على اوتبوت. زين بالفريكونسي دومين ايش نحتاج انه الزد يساوي اكسبوننشال جي اوميجا وبالتالي نحصل الفريكونسي ريسبونس. اكو طريقه ثانيه لايجاد الفريكونسي ريسبونس؟ نعم من الامبلس ريسبونس اللي هو هذا احنا سميناه رمزنا له عفوا هذا رمزنا له اتش اوف ان بس بالكتاب هذا مسميه اتش اوف ان. بالكتاب هو سماه شنو؟ سمى جي اوف ان نفس الشيء. واضح اخوان؟ هذا الامبلس ريسبونس عندنا نقدر ناخذ له discrete time Fourier transform نحصل من عنده الفريكونسي ريسبونس. example difference equation transfer function and impulse response. Consider discrete time causal linear time invariant system whose input output relation described. هذه هي العلاقة بين الانبوت والاوتبوت. علاقة كلش بسيطة. حتى نوجد ترانسفير فانكشن اللي هي جي او الزد ناخذ الزد ترانسفورم نقسم الانبوت معاملات الانبوت على معاملات الاوتبوت ونوجد الجي اوف الزد. حتى نوجد الامبلس ريسبونس اللي هو الجي اوف الان او الاتش اوف الان ويتيك انفرس من للزد للجي اوف الزد ورحنا نوجد قيمتها بهالشكل هذا. Alternatively the impulse response can obtain directly from difference equation which can be solved iteratively with unit impulse input x of n delta n and zero initial condition. يعني شلون؟ يعني بس مجرد انه هاي difference equation نحلها بهالطريقة هذه ونعوض الانيشال كونديشن. شنو هي الطريقة؟ بالان 0 y اوف 0 نشوف ايش قد القيم مالتها نعوض واحد ورا الثاني وهكذا وبالتالي نحصل على هذه السيريز اللي حصلناها بالزت ترانسفورم. بهذا المثال. واني هنا ان شاء الله ينتهي الشابتر الثاني اللي هو الزت ترانسفورم. المحاضرة القادمة ان شاء الله نبدي بالموديلنج. نحتاج محاضرة واحدة للموديلنج وبعدها نبدي بالديزاين اللي هو الجزء اللي خاص بالدكتور رافد ان شاء الله. نشوفكم المحاضرة القادمة.